ورحمة الله وبركاته. تحية إلى جميع المشاهدين والمتابعين الأعزاء. اليوم نعلمكم طريقة شلون تحصل على انترنت مجانا من شركة زين، زين العراق. طبعا يعطوك 100 جيجا بايت مجانا، تقدر تستخدمها اتصالات يوم كامل. إذا تريد تستخدمها كتصفح يوتيوب 20 دقيقة وتخلص. تروح على هذا، تدخل على التطبيق اسمه زين، تنزل شوية هنا احصل على هديتك، تضغط. طبعا لازم تفتح الGPS اللي هو تحديد موقع، تفتحه تشغله. بعد ما شغلته تضغط على هذا، راح يطلع عندك الموقع مالتك. الموقع مالتك يطلع عندك هنا، تضغط على هذه الهدية، تضغط، تحددها، تضغط اوكي. طبعا راح يفتح كاميرا، راح يفتح كاميرا مثل ما نشوف هنا فتح عندنا كاميرا. الهدية هذه قدامنا واقفة، نضغط عليها دوسة وحدة، اضغط هنا. حاليا تم الحصول على الهدية، مبروك. تسوي رجوع هنا، تطلع من التطبيق، ترجع للتطبيق. هذه 100 ميجا بايت انضافت لنا، 100 ميجا بايت. أتمنى يعجبكم هذا الشرح، تحياتي للجميع.